واحد السلام عليكم، جمعة مباركة الناس. ها انتوما واخا بنادم ما متقيش الله وتيدير الذنوب وتيتعداو على الناس وكلشي، ها انتوما الله واخا هكاك والله ما ناسي العبد ديالو ولا المخلوقات ولا الكائنات. ها هو رحمنا نهار الجمعة، كلشي تيتسنى هاد الشتا هادي. ها انتم وتفكروا شوية الله، تفكروا شوية الله وديروا الخير وسعوا الى المعروف. راه ما نديو معنا حتى شي حاجة في هاد الدنيا هادي. ها انتم شحال الناس تتساين الشتا وهادي وتدعي وصلاة الاستسقاء وهادي. ها هي كتابت نهار الجمعة، نهار ديال المؤمنين، عيد المؤمنين، احسن نهار عند الله عز وجل. ونتمنى الناس ياخذوا العبرة من هاد الشتا هادي ويتهداو الى الطريق المستقيم. وبصحتكم الشتا وجمعه مباركة، والله يدخل علينا هاد الشتا وهاد امطار الخير بالرزق والخير والبركات والصحة والعافية لينا وليكم يا رب. ونتمناو من خلال هاد الامطار هادي الاسعار تنخفض. راه المواطن راه كلدق، راه المواطن راه ما عنده حتى شي واحد، راه المواطن راه ما عنده حتى شي مدخول. الله يدير الخير والله يرحمنا. الحمد لله على اي حال. ما شاء الله ما شاء الله، الله يدير لنا شي تاويل الخير.